السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم معانا في قناتنا مايكرو إيرا لشرح الميكروبيولوجي. معاكم الدكتورة هنادي القط. بسم الله نبدأ. النهاردة هنتكلم عن البورديتيلا. تمام؟ طيب احنا خلصنا الفيبريو، خلصنا الكامبيلو، خلصنا الهيليكوباكتر، تمام؟ خلصنا السودوموناس، خلصنا الهيموفيلز، صح كده؟ بأنواعها الثلاثة بالثلاث سبيشيز بتوع المهمين. طيب النهارده هنتكلم عن البورديتيلا. تمام؟ ايه البورديتيلا دي؟ ممكن يكون ايه؟ يعني تخفى على ناس كتيرة لأنها تقريبا يعني الموضوع يعني إيه ما عادش موجود، أو بمعنى أصح بيتشخص بدري، فما بنوصلش لحالة إن إحنا نكتشف إن هي بورديتيلا اللي هي نوع منها. تمام؟ طيب تعالوا نتكلم عن البورديتيلا. بداية نتكلم عن العنوان. بوردت لحد هنا كده، بوردت ده اسم العالم، صح كده؟ زي ما متعودين، وإلا اللي هي الجينس. تمام؟ طيب يبقى بورديتيلا العالم اللي اكتشفها اسمه بوردت، والإلا بتاعت الايه؟ الجينس. طيب تعالوا نخش على ايه الكاركترستيك فيتشرز بتاعت الايه؟ بتاعت الجينس دي. ماله بقى؟ بيقول لك ان هو سمول. بص، كل ما نحذف لك الحاجه ورا شويه، يعني ندرسها لك متاخر او نرتب لك الحاجات وتلاقي في حاجات ورا خالص كده مترتبه متاخر، اعرف ان اكيد فيها حاجه. تمام؟ يعني مثلا احنا عندنا كبني ادمين بنرتب، لما بنيجي نرتب الناس بترتب القصير قدام عشان يشوف، صح كده؟ والطويل بيبقى ورا. لا، عندك البكتيريا لا، الطويل المظبوط اللي هو السليم يتحط قدام، لكن اللي فيه حاجه القصير او فيه حاجه نرميه ايه؟ نرميه ورا، ندرسه في الاخر. تمام؟ مش عشان هو مش مهم، لا، هما بيدرسوها لك بالاهميه، الاهم ثم المهم وهكذا. تمام؟ طيب يبقى تعالوا نشوف الكاركترستيك فيتشرز. اول حاجه ان هي سمول. تمام؟ اوكي. جرام نيجاتيف، انا لسه مستمره في الجرام نيجاتيف اصلا، ما خلصناهاش. تمام؟ طيب يبقى هي سمول وجرام نيجاتيف. كوكو باسيلاي اهو القصير ورا اهو، صح كده؟ الكوكو باسيلاي، قلنا كوكو باسيلاي ان هي بتبقى باسيلاي بس قصيره قوي لدرجه ان انت بتشوفها كانها ايه؟ كوكاي. تمام؟ طيب ستريكت ايروبيك، يعني هي ايروبيك. تمام؟ ما تنفعش تكون الا ايروبيك. واحد يقول لي ستريكت ايروبيك، انت كنت بتقولي لي من شويه البورديتيلا دي كانت بتسبب حاجه. البورديتيلا دي في نوع منها اللي هو البورديتيلا برتاسس اللي بيعمل لك الووبنج كف، اللي هو السعال الديكي. تمام؟ فانا لما اقول لك البورديتيلا برتاسس يتبادر لذهنك على طول الايه؟ الووبنج كف. طيب ووبنج كف سعال ديكي، يعني معنى كده، او الكف معنى كده ان هو بيحب الايه؟ بيحب اللنج، صح؟ يبقى بيحب الايه؟ الهواء. يبقى انت رتب المعلومات على بعضيها. واحد يقول لي ايه؟ طب انا البورديتيلا برتاسس دي نسيت هي ايروبيك ولا ان ايروبيك، مش عارف. طب انسى ازاي؟ ده هي بتعمل اصلا ووبنج كف، يعني بتعمل سعال احنا بنسميه اللي هو السعال الديكي، يعني ان الصوت بيبقى عامل زي صوت الديك، وهنشوفه بعدين في المره الجايه ان شاء الله. تمام؟ طيب طب ما هي كف يعني ايه؟ يعني لنج، يعني اللنج بتحب الهواء، يبقى المفروض يبقى الاورجانيزم ده ايه؟ يبقى الجينس بيقول لك ايه؟ ستريكت ايه؟ ايروبيك. تمام؟ طيب يبقى اول حاجه سمول، جرام نيجاتيف، كوكو باسيلاي قصير، تمام؟ قصير او ستريكت ايروبيك. انكابسوليتد، طب تمام مفيش مشكله لحد دلوقتي ماشيين تمام، ومفيش اي حاجه صعبه قلناها ان هو سمول. تمام؟ وفي كمان كتب بتكتب لك مينيت، يعني صغير، تكتب لك ان هو ايه؟ يبقى دقيق جدا، حاجه صغننه جدا. تمام؟ طيب يبقى سمول، جرام نيجاتيف، كوكو باسيلاي، صح كده؟ ستريكت ايروبيك، وبعد كده انكابسوليت. طب بيقول لك ذا موست امبورتنت سبيشيز. مين بقى الامبورتنت سبيشيز؟ الموست امبورتنت. واحد يقول لي ايه؟ قبل ما تقولي لي هو لما انت بتيجي تقولي لي موست امبورتنت معنى كده ان هي ما فيش الا السبيشيز ده؟ لا، عشان في ناس بيتبادر لذهنها ان انا لما اقول الموست امبورتنت يبقى لعيله البورديتيلا ما فيهاش الا البرتاسس وقفل على كده. لا، مش معنى ان انا بقول لك الموست امبورتنت يبقى ما فيهاش سبيشيز تاني، لا، بيبقى فيها بس بتعمل حاجات بسيطه. تمام؟ فانا بدرس لك او بنديك الحاجه المهمه، الحاجه الكبيره اللي انت لو عرفتها بسهوله قوي ان انت تعرف كلمه عن كل سبيشيز تاني. يعني مثلا انت عندك البرتاسس ده اهم حاجه بيعمل لك ووبنج كف، عندك برضو سبيشيز تاني في بارابرتاسس والبرونكي سيبتيكا وفي هينزي وحاجات كتيره. تمام؟ بس بيعملوا ايه؟ يعملوا حاجات اخف واتقطر من ان هم يعملوا ايه؟ ووبنج ايه؟ الووبنج كف. تمام؟ طيب او في سبيشيز تانية ممكن بتكون بتعمل
الديزيز في الهيومن وفي الانيمال، صح؟ فاحنا بنجيب لك اهم سبيشيز في كل عيله، تمام؟ ده لا ينفي ان في سبيشيز ثانيه في كل عيله، صح كده؟ طيب يبقى هنا نرجع لكلامنا. ذا موست امبورتنت سبيشيز البورديتيلا بيرتوسيس، اللي هو بيعمل ايه؟ بص بيعمل ايه؟ الووبينج كف، تمام؟ اللي هو احنا بنقول عليه بالبلدي كده الايه؟ السعال الديكي. الووبينج ده اللي هو صوت الديك يعني، وكف معروف كحه يعني او سعال. طيب تعالوا نخش على المورفولوجي. بقول لك اسبوف يعني زي اللي فوق، يعني ايه؟ مش احنا قلنا ونعيدها تاني الكاركترستيك فيتشرز بتاعت الجينس غالبا بيكون السبيشيز اللي جواها بيبقى شبهها، صح؟ بيبقى شبهها، المورفولوجي بتاعه شبه، ولو في حاجه زياده بنقولها. طب يبقى عندي هنا المورفولوجي بتاع البورديتيلا بيرتوسيس سمول جرام نيجاتيف كوكو باسيلاي انكابسوليتد ستريكت ايروبيك، صح؟ ما احنا بنقول اهو بيعمل ووبنج كف، يعني بيحب اللنج، يعني عايز ايه؟ عايز هواء، صح كده؟ ما يجيش واحد يقول لي طب هي البورديتيلا بيرتوسيس دي ايروبيك ولا ان ايروبيك؟ لا، ميز كل حاجه عندك بحاجه في دماغك تعرف تجيبها على طول، تمام؟ يعني البورديتيلا بيرتوسيس دي بتعمل ووبنج كف، بتحب اللنج، يبقى دي ايروبيك على طول، وستريكت ايروبيك كمان، تمام؟ طيب تعالوا نشوف ايه حوار الكالتشر بقى. بص الكالتشر بتاعتها بقى ايه؟ يعني مش هحرق لكم الايه؟ الاحداث. خلينا نقول ايه؟ نبتدي في الاول. الكالتشر هي عايزه انريشد ميديا، تمام؟ يعني عايزه ايه؟ عايزه يعني ميديا مثلا فيها بلاد او سيرم او الكلام ده، تمام؟ طيب اول ميديا هنستعملها لها ايه؟ في ميديا اسمها بوردد جينجيو ايه ميديوم، تمام؟ بوردد برضه على اسم العالم تقريبا، ان هو فرحان باسمه يعني، فاهمني؟ اللي هو بقى ايه؟ اكتشف حاجه. انا بفكر برضه اكتشف اورجانيزم بس مش عارفه اسميه ايه. مفيش اورجانيزم يبقى اسمه هنادي يعني، مش معقول احط بعد اسم الا، هتبقى منظري وحش يعني هنادي الا شكلها مش حلو، فافكر في اسم جديد، تمام؟ فصاحبنا ده فرحان باسمه بقى، العالم ده سمى الاورجانيزم على اسمه، الجينس كمان على اسمه بورديتيلا، تمام؟ وجوه بورديتيلا بيرتوس، تمام؟ وجه بقى عند الميديم راح قال لك ايه؟ هسميها برضو ايه؟ بوردت ايه؟ جينجيو ايه؟ ميديم، تمام؟ قلنا له ماشي يا عم. طب الميديا بتاعتك دي عباره عن ايه؟ قال لك لا يا جدعان مفيش اي حاجه، ده هي هنجيب بلاد اجار، تمام؟ ونحط عليه شويه جروث فاكتور تساعد لي الاورجانيزم بتاعي ان هو يجرو. حتى هم بيسموا البوردت جينجيو اللي هي بوتيتو بلاد جليسرول ايه؟ ميديم، تمام؟ طيب كمان طلع فيها بوتيتو. طيب يبقى هنا ايه؟ بوردد جينجيو ميديم، تمام؟ اللي هي بلاد اجار، تمام؟ وبنبقى حاطين عليها جروث فاكتور تساعد الجروث بتاع الايه؟ بتاع الاورجانيزم اللي هو البورديتيلا ايه؟ بيرتوسيس. طب ايه؟ جينا قلنا لها ايه؟ طب ما مشونا بقى من الراجل ده احسن ايه؟ خنقنا قوي من بدري، عمال بقى ايه؟ بورديتيلا وبورديتيلا بيرتوسيس وبوردد جينجيو ميديم. لا فكك مننا شويه بقى، تعال نشوف ايه؟ نشوف اي حاجه. انا حكيت لك خلاص بما انكم مخنوقين من الراجل ده شويه، فتعالوا اشوف لكم ايه؟ حاجه سهله. هاتوا لي بلاد اجار بس زي الفل، هات، تمام كده؟ لا استنوا، ايه؟ حطوا لي عليه فحم. لا حضرتك احنا بتوع مايكرو، انت فاكر نفسك جايه كافيه؟ لا حطوا لي فحم، يعني ايه؟ لا ده طلعت كمان صاحبه مزاج، ده عايزه فحم مش اي حاجه. بص بقى عايزه ايه؟ تشاركوا الايه؟ تشاركوا البلاد اجار، اللي هو بلاد اجار وعليه ايه؟ وعليه فحم، يعني عايزه كمان فحم. يا دي الليله البيضاء، ده من الواضح كده ان احنا ايه؟ يعني ربنا يستر على الحلقه دي وما يتقبضش علينا. هنحط لها فحم على البلاد اجار؟ طب بما انها بقى كده صاحبه مزاج ودماغها عاليه، فعبال ما تعمل دماغها تاخد وقت، صح كده؟ مش من اول حته فحم هتعمل دماغ، لا ده هي هتاخد وقت. يعني ايه؟ يعني عبال ما تعمل دماغ وتطلع لك وتجرو، تفكر تجرو، تاخد لك من 5 ل7 ايام، تمام؟ بدرجه حراره 37 عادي، تمام؟ يبقى ايه بقى؟ يبقى احنا لو حطيناها على البورد جينجيو ميديم اللي هي البوتيتو بلاد جليسرو ميديم او اجار، تمام؟ هي دي تمام، اوكي مفيش مشكله. طيب لو احنا مش متوفر عندنا الميديا دي، هنجيب لها بلاد اجار ونحط لها عليه شرك اللي هو الايه؟ شرك اللي هو الفحم، تمام؟ يبقى زي ما قلنا صاحبه مزاج، وعبال ما تعدل دماغها اكيد هتاخد وقت، مش بين يوم وليله، مش تجرى على طول، صح كده؟ من الواضح ان هي متأنيه قوي ايه؟ في نفسها كده. يبقى هتاخد من 5 ل7 ايام عشان ايه؟ عشان تجرو، ودي ايه؟ في درجه حراره 37. يبقى هي ايه؟ سلو جروور، تمام؟ طيب يعني انت طلبت مني بلاد اجار وجبت لك، وطلبت مني فحم، تمام؟ وكمان قعدتني جنبك من 5 ل7 ايام عشان تجرو. طب يا ترى بتطلعي لي في النهايه حاجه مميزه ولا زيك زي الباقي؟ لا، ده انا بقول لك فحم وبلاد اجار ومش عارفه ايه، لا اديني بقى ايه؟ اديني حاجه بقى يعني عوضي لي التعب اللي انا تعبته ده، وعمال اجيب لك فحم وبلاد. قلت لك بص بقى انا بطلع ايه؟ الكولوني بتاعتي بتبقى زي الميركوري دروبلت ايه؟ ابيرنس،
لا ما هو ده فيها فحم يبقى فيها زئبق، الموضوع كبر مننا خالص ووسع. يعني ايه؟ اعرف كده البوردتيلا بيرتاسس الكولوني بتاعتها لما بتيجي تزرعها بتديك ميركوري دروبلت ايه ابييرنس، يعني بتديك على الطبق بتبقى ايه الكولوني بتاعتها كونفكس، تبقى مدوره وشايني تلمع كانك حطيت نقطه زئبق على الطبق. تمام، كانك حاطط نقطه زئبق، والزئبق طبعا بيلمع تحس ان هو شايني. تمام، يبقى بعد ما طلبنا لها الفحم وعملت الجماع وطلعت وعملت جرو من 5 ل 7 ايام في درجه حراره 37، هتقول لك ايه؟ لا ده انا هديك بقى ايه حاجه مميزه عشان تعرفنا عن الباقي، ما احنا لازم نعرفك بالفحم ده، صح كده؟ يبقى هديك ايه ميركوري دروبلت ايه ابيرنس، يعني كانك حاطط نقط زئبق على الايه على الطبق بتاعك، صح كده؟ طيب كده قلنا المورفولوجي بتاعها البرتاسس اللي هي البوردتيلا برتاسس اللي بتعمل اوبنج كف. تمام، قلنا المورفولوجي بتاعها. الكالشر قلنا بنزرعها على بورد جينجيو ميديا، يا اما بنزرعها على تشارك البلاد ايه اجار، وهي سلو جرور بتاخد من 5 ل 7 ايه ل 7 ايام. تمام، والابيرنس بتاعتها بتبقى ميركوري دروبلتس، كانك حاطط نقطه زئبق كده على الايه على الطبق، بتبقى شايني كده. تمام، طيب شاينيه كده يعني ايه مزهزهه كده منوره. طيب تعالوا ناخد اول حاجه معانا النهارده الفيرينس فاكتور. والفيرينس فاكتور بتاعتها لذيذه وجميله وممتعه وحلوه جدا. تمام، بص بقى احنا متعودين في الفيرينس فاكتور ان الفيرينس فاكتور دي العوامل اللي بتساعد الاورجانيزم ان هو يعمل الديزيز، صح كده؟ طيب واحنا مغمضين اول حاجه الاورجانيزم بيبقى عايزها عشان يخش الجسم، اول ما بيخش الجسم اول حاجه بيبقى عايز يعملها ايه؟ ان هو يعمل اتاشمنت او ادهيرنس، صح كده؟ ليه؟ عايز يكلبش، يمسك، يثبت نفسه، يثبت اقدامه، يبتدي يستقر، يعمل كولونايز عشان يبتدي يشوف شغله بقى، يشوف هيطلع توكسين ولا هيعمل ايه، ولا يستخبى مثلا من الاميون سيستم ولا هيعمل ايه بقى، صح كده؟ يبدع بقى. تمام، يطلع لنا ابداعاته والمهارات بتاعته. طيب يبقى اول حاجه هنتكلم عليها في الفيرينس فاكتور بيقول لك ايه؟ الفاكتورز ميديتنج اتاشمنت، يعني الفاكتورز اللي بتساعده على ان هو يعمل اتاشمنت، يعمل ادهيرنس، يعمل كولونايزيشن، يمسك ويعمل ايه؟ يعمل كولونايز، بعد ما يستقر يعمل كولونايز. ايه بقى الايه الفاكتورز دي؟ اول حاجه بيقول لك ايه؟ الفيلامنتس هيمو اجلوتينين. يعني ايه؟ بص ده سيرفيس بروتين، يعني بروتين بيكون موجود على سطح الاورجانيزم. تمام، بيمكنه من ان هو يقدر يلزق ويمسك ايه في الهوست، يمسك في الايه في الهوست بتاعه. تمام، يبقى ده الفيلمنتس هيمو اجلوتينين، ده سيرفيس بروتين بيساعد الاورجانيزم ان هو ايه يعمل اتاشمنت او ادهيرنس على الايه على الهوست، صح كده؟ يعرف يمسك في الهوست كويس في المكان اللي هيخش فيه. تمام، طيب بيبقى شكله ايه؟ بيبقى شكله فيلمنتس زي الخيوط كده. تمام، شبه البلاي شويه. تمام، طيب بس بتبقى على شكل ايه؟ فيلمنتس طويله شويه. تمام، طيب يبقى الفيلمنتس هيمو اجلوتينين ده بيساعد الاورجانيزم ان هو ايه؟ ان هو يعمل ادهيرنس لايه او اتاشمنت للايه للهوست في المكان اللي هو ايه؟ اللي هو داخل فيه، صح كده؟ طيب خلاص صاحبنا ده مسك، بس حاسس ان ايه؟ ان مش مثبت اقدامه قوي، خايف برضو اي حاجه تيجي كده تروح مطلعاه كحه سبيوتم اي حاجه، يروح مطلعه يقول لك ايه؟ طب ما انا عايزه برضو اثبت قدامي اكتر، يطلع لي الفاكتور الثاني اللي هو البرتاسيس توكسين. وخد بالك البرتاسيس توكسين ده بيخدعني، يعني ايه؟ يعني طالع لي هنا بمنظرين، مره طالع لي في الفاكتورز اللي هي بتعمل اتاشمنت بتساعد على الاتاشمنت، ومره طالع لي في الفاكتورز اللي بتعمل تيشو دامج. يعني خد بالك ده البرتاسيس توكسين ده ليه زي ايه وجهين عمله واحده، صح كده؟ هي عمله واحده مثلا اللي هي الجنيه الريال ايا كانت. تمام، الناحيه دي بتعمل حاجه والناحيه الثانيه بتعمل حاجه. طب الناحيه دي اسمها ايه والناحيه الثانيه اسمها ايه، ولا هما اسمهم حاجه واحده؟ لا بص بقى، البرتاسيس توكسين ده جزئين. تمام، جزء منه بيبقى باوند، بيبقى مرتبط. تمام، فاكرين الكواجيوليز الكتاليز والكواجيوليز اللي خدناه في الاستاف، وقلنا كان في كواجيوليز وكان في كلامبنج فاكتور، الجزء اللي هو الباوند والجزء الفري هو نفس الكلام. البرتاسيس توكسين عباره عن جزئين، جزء بيبقى سيل باوند بيبقى مرتبط بالخلايا، يعني بيبقى بروتين. تمام، على السطح بتاع الاورجانيزم، بيلزق على الاورجانيزم من ناحيه وبيخليه يلزق من الناحيه الثانيه على الايه؟
على الهوست بتاعه في المكان اللي هو دخل فيه، صح كده؟ طيب يبقى اول حاجه عندي في الشغل او في الحاجتين، المنظر الاولاني اللي بيعمله البرتاسيس توكسين ان هو بيبقى السيل باوند فورم، ده بيساعد على الايه؟ على الادهيشن، على ان هو ايه؟ يمسك يلزق، تمام؟ يعني يعزز موقف الاورجانيزم اكتر في الادهيرنس والاتاشمنت والكولونيزيشن، تمام؟ يعني ايه؟ زي ما انت كده تلاقي اخوك مثلا واقف في موقف لوحده تقول له ايه؟ هو واقف ومنتصر، بس ايه؟ انت عارف خايف برضه حد يجي من هنا او من هنا، فلما انت تيجي وتقف في ظهره وتعززه، خلاص انت كده قويت موقفه، تمام؟ خليته بقى اقوى. هو هكذا عندك البرتاسيس توكسين، الجزء اللي هو السيل باوند فورم، تمام؟ ده بيبقى سيرفيس بروتين ماسك على سطح الاورجانيزم من ناحيه، ومخليه يمسك على الايه؟ المكان اللي هو عايز يعمل فيه اتاشمنت فين؟ في الهوست من الناحيه الثانيه، تمام؟ طيب يبقى ده الجزء الباوند وبيعمل اكتنج از ادهيشن، بيبقى شغله ان هو ايه؟ يساعده ان هو يمسك يثبت قدامه اكتر. طب الجزء الفري، الجزء الفري ده بقى هو اللي بيشتغل كتوكسين. تعالوا بقى على طول بما اننا بنتكلم عن الجزء الفري، نروح نازلين على الفاكتورز اللي بتعمل لي ايه؟ تيشو دامج، اللي هي التوكسينز بقى. خلاص بقى صاحبنا مسك عنده الفاكتورز اللي ايه؟ ساعدته في ايه؟ التاشمنت، دخل الاورجانيزم، دخل عند الهوست، دخل الجسم، مسك وعمل اتاشمنت، استقر، عمل كولونيزيشن، استعمر المكان، ابتدى يقول لك ايه؟ وطلعت بدل الفاكتور 2 الفيلامنتس هيمو اجلوتينين عشان امسك، وطلعت البرتاسيس توكسين الجزء اللي هو الباون، ساعدني ان انا امسك ايه؟ ان انا امسك اكتر، تمام؟ ان انا اعمل اتاشمنت اكتر، اقوى، ادهيرنس، صح كده؟ طيب خلاص انا مسكت، عايز اشتغل بقى، ما انا مش جاي الشغل عشان اسحب الكرسي، تمام، واطمن ان الكرسي تمام واروح قاعد، خلاص انا قعدت ابتدي اشوف شغلي بقى، صح؟ هو بالظبط كده قاعد عايز يشوف شغله، ايه شغله بقى؟ ان هو يعمل تيشو دامج. يلا بقى يا رجاله ندمر الدنيا ونكسر لهم بقى الدنيا، امال ايه؟ هو احنا سهلين؟ هو احنا ناس كده عاديه؟ لا، ده احنا عندنا بسم الله ما شاء الله بدل التوكسين 4، يعني الموضوع مش سهل، تمام؟ طيب يجي اول حاجه عندك في التوكسينز او اللي هو الفاكتور ميديتنج تيشو دامج اللي هو البرتاسيس توكسين. بص بقى المنظر الثاني، الوجه الثاني للعمله، تمام؟ الوجه الاولاني للعمله اللي هو الباوند اللي هو اكتنج از ايه؟ ادهيشن، تمام؟ الوجه الثاني للعمله اللي هو بقى الجزء الفري اللي هو السكريتبل، اللي هو بيبقى ايه؟ ده بقى بيعمل ايه؟ بعد ما الاورجانيزم يستقر يروح مطلع ايه بقى؟ يروح مطلع البرتاسيس توكسين الجزء اللي هو السكريتبل ويعمل ديفيوج، تمام؟ ينتشر. عايز يعمل ايه بقى؟ هيعمل لك 2 اكشن مهمين، تمام؟ ما هو مش طالع هباء كده، لا، هيعمل لك 2 اكشنز مهمين. اول اكشنز فيهم هيعمل لك ايه؟ بص، كوز سترايكنج ليمفوسايتوزيس، يعني ايه؟ يكتر لك الليمفوسايتوزيس في الحته دي قوي، يبص يقول لك ايه؟ يعمل ليمفوسايت، يعني يكتر الليمفوسايت، يخليهم يكتروا ويحصل لهم بروليفريشن. البروليفريشن يعني ان هم ايه؟ يكتروا ويتكاثروا وعددهم يكبر، تمام؟ يبقى اول حاجه بيعمل لك ايه؟ ليمفوسايتوزيس، يعني بيخلي الليمفوسايت تكتر قوي، تمام؟ وعددهم يبقى كتير في المكان ده قوي، تمام؟ دي اول حاجه. تاني حاجه بيقول لك ايه؟ انكريس سنسيتيفيتي، بيعمل انكريز للسنسيتيفيتي. تاني رجعنا تاني لوية اللسان، تمام؟ طيب بيعمل انكريز للسنسيتيفيتي بتاعه الايه؟ للهستامين. يعني ايه؟ معنى كده يعني انت لما بتقولي لي ان هو بيعمل انكريز للسنسيتيفيتي للهستامين ان هو بيزود الهستامين برودكشن؟ لا يا عم، لا سمح الله، انا ما قلتش كده، ما تقولنيش كلام ما قلتوش. اما يعني معناها ان هو بيزود حساسيه التيشو للهستامين. بص بقى يعني ايه؟ كده الهستامين بيطلع بكميه قليله، صح؟ الكميه النورمال دي اللي بتطلع اللي كان التيشو عادي متعود عليها، التوكسين ده خلى التيشو حساس اكتر، بانكريس سنسيتيفيتي للهستامين اللي طالع، اللي هي النسبه الايه؟ النورمال العاديه. طب ازاي؟ اديني مثال قربي لي الموضوع شويه لان انا مش فاهم. لو انت وشخص دلوقتي مثلا، انت وشخص قريب منك، تمام؟ في وقت الرضا عادي ممكن بتهزروا وتضحكوا، ممكن يقول لك كلمه مثلا، يقول لك ايه؟ يا رخم مثلا، عادي هتقبلها وممكن تضحك، مفيش اي مشكله، تمام؟ هو هكذا الهستامين لما بيطلع بالنسبه النورمال العاديه، انت بتحس بلسعه، بتهرش مثلا، تمام؟ بتهرش في المكان اللي حسيت فيه باللسعه، خلصنا خلاص، تمام؟ تعالى انت بقى والشخص الكويس اللي معاك ده زعلتوا، في بينكم مشكله، تمام؟ نفس الكلمه قالها لك
بس في وقت الزعل. قال لك يا اخي ما تبطل رخامه، خدتها على صدرك قوي وزعلت، وممكن تخش تعيط وتقول هو ليه بيقول لي كده، هو انا رخم، هو انا مش عارفه، مع ان هي نفس الكلمه اللي قالها لك قبل كده، هي اللي قالها لك، بس دلوقتي انت حساس من ناحيته اكتر. تمام، ليه؟ لانك زعلان منه. هو هكذا برضو التيشو حاليا بيبقى حساس اكتر من ناحيه الهستامين بسبب الايه؟ بسبب البرتص توكسين. ده من ضمن الاكشنز اللي بيعملها، صح؟ طب واحد يقول لي ايه؟ قال لا، طب هو الهستامين ده جه منين؟ ايه يا عم في ايه؟ وانت زي اختنا دي بتاخد فحم ولا انت بتاخد ايه بالظبط؟ احنا مش قلنا ان الاورجانيزم عمالين نحكي ونقول لك حصل اتاشمنت ومش عارف؟ طب ما لو حصل لما بيحصل اتاشمنت مش في انفلاماتوري رياكشن بيحصل بيحصل، صح كده؟ تمام؟ فبيحصل بروديوس للهستامين. طيب بالنسبه العاديه بقى، لما انت كان الهستامين الاول بيطلع بالنسبه العاديه بتاعته تحس بهرشه عاديه، تخيل بقى لما زادت حساسيه التيشو للهستامين، الدنيا ولعت جوه من شويه الهستامين النورمال اللي طالعين دول، حسيت ان انت عايز تهرش جوه الايه؟ البرونكس، جوه الايه؟ البرونكيا، هتموت، عايز هتمد ايدك وتهرش جوه، صح كده؟ طيب يبقى نفس كميه الهستامين اللي بتطلع هي هو ما بيزودش كميه الهستامين، تمام؟ هو بيخلي التيشو حساس اكتر نسبه الهستامين النورمال اللي كانت طالعه. زي ما قلت لك الكلمه قالها لك وانتوا راضيين قبلتها عادي وضحكت وهزرت، نفس الكلمه قالها لك بس وانتوا مش راضيين، اللي خلاكم مش راضيين الايه؟ البرتص توكسين، الاكشنز بتاعته، تمام؟ الاكشن بتاعته من ضمنها ان هو بيخلي التيشو حساسه اكتر للايه؟ انكريس سنسيتيفيتي تو الايه؟ تو الهستامين، تمام؟ شويه الهستامين النورمال اللي طالعين عادي، تمام؟ خلى التيشو حساسه اكتر من ناحيتهم، تمام؟ يعني ايه؟ بعد ما كنت بتحس بلسعه بسيطه لو الهستامين طلع، لا دلوقتي حاسس الدنيا ولعت جوه، خلاص مش قادر، عايز تمد ايدك وتهرش ايه؟ وتهرش في الايه؟ في البرونكس جوه، تمام؟ طيب يبقى ده تاني اكشن بيعمله. طيب يبقى كده خلصنا التو اكشنز بتاعت البرتص توكسين، اللي هو الاكشن الاولاني هو بيكتر الايه؟ الليمفوسايتس في المكان، بيعمل ليمفوسايتوزيس، ان هو بيزود حساسيه التيشو للايه؟ للهستامين. طيب تاني حاجه الادينايل سايكليز توكسين. بص بقى الادينايل سايكليز، احنا عارفين ان الادينايل سايكليز اصلا شغله ان هو الاكسكريشن اوف ايه؟ اوف فلويد، وخدنا الميكانيزم بتاعته كتير قوي، تمام؟ فهيعمل لك هنا ايه؟ ايديما، تمام؟ هيعمل لك ايه؟ ايديما. طيب يبقى هيعمل ايه؟ ايديما. اوكي، ده الادينايل ايه؟ الادينايل سايكليز. طيب تعالوا الثالث توكسين اللي هو الايه؟ التريكيا ايه؟ سايتوتوكسين، وده من اخطر التوكسينز، تمام؟ ليه بقى؟ ده بيعمل ايه؟ ما هو خطير مش هباء كده، لا ده خطير عشان الاكشنز اللي بيعملها، تمام؟ الاكشنز اللي بيعملها خطيره وفي منتهى الخطوره كمان. بيعمل ايه صاحبنا ده؟ بص يا سيدي، دلوقتي انا لو عايزه اكح، مش انا بحس باريتيشن او تهيج جوه في الحته اللي جوه دي، تمام؟ فانا ببقى عايز اكح عشان اطرد الحاجه اللي عملت لي اريتيشن، صح؟ الحاجه اللي عملت لي تهيج جوه دي. طيب دلوقتي السبيوتم مسك في الاورجانيزم، صح كده؟ وانا بكح صح؟ بخرج في حاجه اسمها الايه؟ السيلري موفمنت، اللي هي الاهداب اللي جوه دي اللي هي بتتحرك لبره، صح كده؟ اللي هي بتعمل كده، بتطرد اللي جوه تطلعه ايه؟ بره، تمام؟ انت امتى هتبطل كحه؟ لما خلاص تحس ان الحاجه اللي جوه اللي محشوره جوه اللي خلتك تكح خلاص خرجت، تمام؟ صح كده؟ طيب صاحبنا ده بقى السيلري دي اللي هي السيلري موفمنت اللي هي بتطرد الحاجه دي على هيئه تطلع السبيوتم بره ومعاه الاورجانيزم، تروح طارده الحاجه دي عشان انت ترتاح وتحس خلاص ان مفيش، ان الحاجه اللي هي كانت عامله لك تهيج جوه دي خلاص خلصت، تمام كده؟ يروح ده عامل لك ايه؟ انهبيتد، يعني السيليا اللي هي عماله تطرد تعمل سويبنج تكنس دي وتطلع الحاجات دي بره، يروح موقفها. يعني الحاجه تفضل جوه، تفضل مش عارف، ما انت مش قادر، حاسس بشرقه، مش قادر، هتموت، عايز تكح، عايز تطرد. طب ما هو الحاجه اللي بتساعدك على الطرد هو عمل لها انهبيتد. لا ده خد بالك، ده مش بيكتفي بكده، ده ممكن يقتل لك اصلا السيليتد ريسبيراتوري سيلز، يعني اصلا السيلز اللي بتعمل الموفمنت دي يقتلها لك، يعني مش بيعطل الموفمنت بس، لا ده كمان ممكن يقتل لك الخلايا نفسها. فتحس بقى ان انت خلاص هتموت، تفضل تحس بشرقه وتفضل تكح دائم كحه مستمر ولحد ما مش قادر تاخد نفسك، تروح ساحب، تكتم نفسك وتروح ساحبها
وتروح عشان تقدر تتنفس تاخد اكسجين، وده هناخدها في المره الجايه في الباثوجينيسيس ان شاء الله ان شاء الله. تمام. طيب يبقى هنا التريكيال ايه سايتوتوكسين ده بيمنع السيلري موفمنت، وكمان ايه بيقتل لك السيليتد ريسبيراتوري ايه سيلز. تمام. ده قادر خالص يعني مش فارق معاه حاجه. تمام. يعني هتكح. تمام. زي كده ايه اسمها كانت ايه روتانا سينما، مش هتقدر تغمض عينيك. هو ده بقى تكح، مش هتقدر ايه توقف، هتفضل تكح لان مفيش حاجه بتساعدك ان انت ايه تطلع السبيوتم. فالكحه هتكون دراي، مفيش حاجه بتسهل. الكحه هتكون دراي ومفيش سبيوتم اصلا خارج. صح كده؟ طيب ودي هنستفاد منها بعد كده في الدياجنوزيس. طب اخر توكسينز عندي اللي هو الاندوتوكسين، وده بطبيعه الحال لانه جرام نيجاتيف طبعا ايه يعني بيهس في الهيصه بقى، يروح داخل عامل دامج للابيثيليال سيل بتاعت الايه بتاعت الابر ريسبيراتوري ايه تراكت. يقول لك ما هو الدنيا خربانه اخش احط التاتش بتاعي بقى. الله، يعني هي جت عليا؟ يعني ايه جت عليا يا باشا؟ ما ده بص عمال يعمل ايه؟ عمال يعمل ليمفوسيتوزيس ويزود حساسيه التيشو الهيستامين. صاحبك ده بيعمل ايديما. صاحبنا ده بتاع التريكيال ده بيعمل لك اصلا بيمنع السيلر موفمنت وممكن يموت لك الخلايا كمان. ايه المشكله اما اعمل انا كمان يعني دامج للابيثيليال سيل بتاعت الابر ريسبيراتوري تراكت؟ جت عليا؟ لا ما جاتش عليا. اعمل يا اخويا براحتك. تمام. طيب يبقى احنا كده الفيرنس فاكتور، في فاكتورز بتساعدنا على الاتاشمنت وفاكتور بتساعد على التيشو دامج. تمام. ودول 4 توكسين وقلناهم. تمام. المره الجايه ان شاء الله باذن الله هنتكلم عن الديزيز، عن الباثوجينيسيس نفسه بقى. تمام. والديزيز وعن الايه وعن الدايجنوز. وكده خلصنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.